عم تشوفيني؟ عم شوف إذا كنت نايم، بدي أقول لك تصبح على خير. أنا هون بنام بالعادة، وأنا اللي إجيت قبل شوي. كنت بدي أقول لك تصبحي على خير، لقيت الباب مسكر، قلت بتكوني عم بتغيري ثيابك بلا ما أزعجك. منيح لكن، تصبح على خير. كأنك متوترة شوي. لا مو هيك. لكن ليش هيك تصرفاتك غريبة؟ كيف يعني؟ كيف غريبة؟ عم تهربي مني. أنا ما بهرب، بتردد. إذا لسه مترددة بروح بنام بغرفة الضيوف هالليلة. ليش؟ يا روحي، إذا ما خليتك تاخدي راحتك بحس حالي مو منيح. هذا من حقك. أنت ما عملت لي شي خليني أحس إنك مو منيح. طيب شوف فريد، أنا هي أول مرة بكون فيها لحالي مع شخص. أنا بلشت خبص عن جد، حدا بيحكي هيك حكي؟ كأنه كنتي عم بتحاكي حالك. عائشة، خدي نفس عميق. يلا طالعي. يلا بقى روح ونام. ايه، تصبحي على خير. لا تروح، خليكي شوي. عن جد انك غريبة، ما رح ضل طبيعي. بعرف، وانت شي تاني. تمام. ليش؟ لأنه ما بعرف عن جد، ما عدت عرفت أحكي أبداً. يلا حنام بقى، تصبح على خير. لا بدي أعرف شو. سكرنا هاندا؟ لا، انتوا لا تسكروا، انا رح سكر لهم هالمحل. ماما يلا الجماعة عم يسكروا، امشي يلا خلينا نروح. يلا حبيبي. من وين طلعتي لي انتي؟ روحي على بيتك نامي، ليش لحقتيني؟ يا عمري اتركيني بنتي حبيبتي بترجاكي. ماما طلعي فيني هاندا حبيبتي، أنا بعمري ما بتركك يا عمري، وجعتي لي قلبي بترجاكي امشي، عم تحرقي لي قلبي عليكي. يلا هاندا خلينا نروح على البيت، هنيك بنحكي. يلا حبيبتي يلا يا قلبي. عمري. فريد حب هديك البنت عشقانة يا أمي. حبيبتي يا عمري انتي. لا تبكي. بعرف ليش ما عم بتنامي. لأنه شوب كتير. من الجوع يا روحي، من الجوع. ليك المرحومة ستي كانت تقول الهي حالك ببطنك أحسن ما يلهيك عقلك. أنا جعت، لما تجوعي لازم تاكلي. كيف الوضع عندك؟ جعتي ما؟ ما جعت، بس فيني آكل أكلة حلو. ومن شي فاضي بقول لك غريبة، وين بدي لاقي لك محل حلو فاتح بهالوقت؟ كل المحلات مسكرة. ليش المحل أنا بساويها، بس ما فيني ساوي، بخاف من أمك. ليك ليك، تعي لا تخافي، تعي. تعال. تمام، افتلي شوي، رح اربطها من وين. طيب لك اهدى شوي. خلص استسلمت. هيك تمام، صرت جاهز. ورجيني لبقلك. بتعرف شو بدنا نعمل؟ رح اخذ هالتفاحة. بكفي، بدنا نحط بقلبه شوي. بكفي كتير هيك، شو عملت؟ الحلويات جاهزة. أوه والله برافو عليكي. شو رأيك؟ ما عجبتك؟ بتجنن، روعة. معقول انت تساويها وما تعجبني؟ سلم ايديك. يسلموا ايديك، انت احسن صانع عند المعلم. انت اطلبي وانا بضل صانع عندك كل عمري. لما يصير عندي كافيه بدي اعمل حلويات كتير طيبة، كلها حتكون طبيعية وشغل ايد. ان شاء الله، ان شاء الله بتتحقق كل احلامك. بدك وحدة تانية؟ استني، بالأول بدك تذوق اللي أنا سويتها وتعطيني رأيك. كتير طيبة. انت هون؟ شوفي ما احلاهم، شوفي قديش فرحانين. الإنسان بيقدر يتعلم كل شيء، بس ما بيقدر يتعلم السعادة. نحن بس بنعرف نتصنع. يعني كلماتنا كلها كذب. نحمل السعادة فوق راسنا مثل الألماس التقليد. بيشوفوها الناس بيقولوا قديش حلوة، مع إنها مبينة تقليد وما أنا حلوة. بالحقيقة الشغلة بسيطة. بتعرفي شو السعادة؟ المشاركة بكل شيء، مو بالشغلات الكبيرة، حتى لو بالخبز اليابس. ها شوفي، شوفي مثله، بس ما عم تزبط معنا. كأن الدنيا كلها وقفت. لأنه صابهم العمى. مو شايفين شي بس شايفين بعض. عانقوا بعض وقت طويل، ضلوا واقفين مع بعض فترة طويلة. أنا كنت عم شوفهم هيك من ورا الحيط، ما قدرت أعمل شي. شفتهم هيك، هن عاشوا اللحظة وأنا شفتها. بتصدقي كانوا عم يبوسوا بعض قدام بنتك أمي، عم يبوسوا بعض كأنه خنجر وعم يغرز هون. كان قلبي عم يحترق من جوا أمي. وإذا الواحد شاف حدا بيحبه مع وحدة تانية بده يحترق قلبه، شي بيقهر مو؟ كتير بيحترق من جوا. بيكون فريد احترق قلبه كمان لما شافك انت ويمان. فكرتي بهالشي؟ يلي بده يتجوزها عم تبوس أقرب رفيق له قدام عيونه. كمان فريد بيكون انغرز هذا الخنجر بقلبه. ما اجت ببالك هي؟ هي انتي اجت ببالك امي. فكرتي كتير يا خانم، تعبتي. يعطيكي العافية. انتي بتفكري كتير منيح ماما. تركتي بنتك الحقيقية عم تتعذب ودافعتي عن فريد. عن جد برافو عليكي. أنا ما عم دافع عن حدا، ما عندي شي بالدنيا أغلى منك هاندا، بس أنا أمك. أنا لازم أقلك الحقيقة يلي ما بتحبي تسمعيها بوشك يا ماما. أنت ما بتفكري بحدا غير حالك، مفكرة كل الأرض لازم تضل تدور حواليكي أنت، بس هي مانا حقيقة. وعي لحالك وارجعي لعقلك. إذا شايفة إنك ما بتقدري ترجعي لعقلك لحالك، منروح على معالج نفسي، خليه يساعدنا. أنت روحي على معالج نفسي أمي، روحي أنت. بابا. شو إجا ببالك تشوف فيلم قديم لهالدرجة؟ القدماء عندهم كل شيء، لهيك بيقولوا تقليدي. قصدك ما لقيت شيء بالجديد مثل يلي لقيته بالقدماء ما؟ يعني بحب الشغلات اللي بتزيد قيمتها مع الوقت. وعدني يا مان. وعد؟ مو لتعرف بالأول بشو بدك توعدني؟ وعد وخلص. بوعدك كون معك من كل قلبي. تقلنا بالأكل كتير. ايه عن جد؟ ايه، ما رح تنامي؟ شو عم تحكي؟ أي نوم؟ شوف الشمس كيف بلشت تطلع. قد ما كان منستفاد إذا نمنا شوي. أنا عندي شغل وبلا نوم صعب اشتغل. برأيي ممكن نضل عم نحكي شوي تانية. نحكي. برأيك تعارفنا ببعض كان صدفة ولا القدر ساقنا؟ ما بعرف. أنا بقول ما في شيء اسمه صدفة، في قدر وتوافق. فيني هيك. كيف عم بتطلع؟ يعني هيك. طيب حاضر. قلك شغلة، أنا شعلت من جوا. رح روح أشرب مي، جبلك؟ إيه صار بدها. بحبك يا روحي أنا وقلبي على طول. شو هذا فيديا، ريحته بتجنن. اتركه حطه. بس وحدة، بس وحدة أمانة. لا إحسان اتركه، أنا عملته لزيتون، أنت استنى طيب شوي. حياتي. خلي زيتون ياكلها كلها. إيه؟ شو عم يعمل لسه نايم؟ إيه نايم، كان غرقان ما إجا من قلبي فيقه. إيه الولد المسكين أكيد كان كتير تعبان. معلش خليه نايم، ها ينام ليشبع. صباح الخير. أوه صباحو. صباح الخير حبيبي. صباح الخير. يلا اقعد مشان تاكل. ها زيتون، خالتك عملت لك كريب طيب كتير، بتحبه مو؟ كليب؟ شو؟ أنا ما بعرفه أبداً، مو ضايق الكليب. لا مو كليب، كريب. أنت لا تهتم شو اسمه حياتي، المهم إنها أكلة طيبة. خذ هي. يلا خذ. هذا بالشوكولا وهذا بيجيب المربى. يلا يلا يلا، أنا بحبه كتير. هي الثانية، أنت جاهز؟ اجتها. كل حبيبي. يلا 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 كل، أيوه هيك كل، هيك كمان. أوه عجبك؟ بدي آكلك أنا. فريد. سنان؟ إنه بدي أعرف من وين طلعت يا أخي. يا الله، إلك زمان ما فت على الغرفة بيكاسو فريد، شو صاير ها؟ مو صاير شي، شو بدك؟ يعني حسيت حالي مبسوط فاجيت لهون. اجى على بالي. شوف هالشكل. انت منيح؟ ايه منيح اخي، يعني مرتي قالت لا عايشة شوية حكي مزعج، لأنه في شي تاني مضايقها، لا تواخذها. ايه بعرف، لا تاكل هم. انت ما بترسم الا اذا في شي هم. وقف اخي، لا وقف، لا لا لحظة يا اخي، ليش هيك عملت؟ مو حلوة منك، يعني بلكي في شي ما بصير تشوفه انت. هي عائشة؟ اها، انت فقت وقمت من الصبح ومسكت لي هي الفرشاية ورسمت عائشة؟ البنت يلي تجوزتها كذب ولعبة؟ خلص الكذب واللعب اخي. كيف خلص؟ احكي لي لشو؟ شو بك، كيف بدي خبرك يا اخي؟ انت فهم لحالك. بتعرف؟ والله أنا كنت عرفان من الأول، مفكر إنه بتمروا علي، ها؟ أنا مالي طبيعي ابنه، أنا غرقت بالعشق. ليش عم تضحك؟ شو عملت شي غلط؟ أنت أساساً كل حياتك بالعكس، ما بعرف إذا أمك هيك جابتك عن جد. الناس بيحبوا وبيتجوزوا، أنت بتتجوز بعدين بتحب يا ولد، هي مرتك أساساً. حكيك مزبوط، بس كتب الكتاب كان شكلي، أنت بتعرف. شو ما بتحتاج أنا جنبك. بدي أبدأ بكل شيء أول بأول من الصفر. خلينا نعطي هالجوازة حقها ويكون كل شيء حقيقي، ويكون اللي عشناه حقيقة مثل ما هذا الحب حقيقة. أوه، شغلتك طويلة، بدك تبدأ من الصفر. أول شيء بتسألها وبتروح وبتقول إيه عايشة بتروحي معي؟ خلينا نقول قبلك. بتقوم بتاخدها وبتروحوا تشربوا قهوة، وبعد القهوة بتاكلوا حلو، بعد الحلو بيجي سكاكر الزواج، بعد سكاكر الزواج تشربوا حلوان الولادة. شو بدك 5 سنين لتصير أب يعني؟ جيبوا هالولد وخلصونا يا أخي، هي مرتك هلا. البنت على الشباك بتكون سمعت كل شي حكيته، فضحتنا. فوت لجوا، فوت خلصني، يلا فوت. اوعى تفتش بشي. ايوه. الو فريد بيك، انا جسور. ايه جسور، وين انت؟ انا جنب القصر، ممكن نلتقي دقيقتين؟ في شي لازم نحكي فيه. شيمو. طيب اخي، ليك لا تفتش بشي. Unutmak ne zor bir kelime, hele bir de sevdanın yükü üzerindeyse. Umutlanamazsın ya da unutturamazsın. Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine. Umutlanamazsın ya da unutturamazsın. Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine. تسمحي لي فوت؟ Aşk öyle. أكيد، أهلا وسهلا، فوتي حبيبتي. Öyle bir büyük. ما إجا من قلبي ما دوقك إياه، هربته من آزادة وجبته. خدي لسه سخن. يسلم هالإيدين، أنا بحبه كثير واشتقت له. أكيد رح تشتاقي، كلنا رح نموت من الجوع شي يوم مشان نعيش حياة صحية بهالقصر. هذا فيه دسم كتير والتاني حريرات. آزادة ساوتنا كلنا تماثيل. ما بتصدقي امبارح بالليل نزلنا أنا وفريد أكلنا حلو لحتى شبعنا. كيف يعني؟ كان عبالي آكل حلو. إيه. فريد تشجع وساواني. يا سلام، لتكونوا. هي أول مرة بحياتي بيصير معي هيك يا فيديا، ما بعرف شو بدي أعمل ولا شو بدي أقول. تسلم لي الهبلة الحلوة العشقانة يا عمري انتي. شو لازم يعمل اللي بيحب؟ بيعيش الحب حتى يشبع، شو بده يعمل؟ أنا حاسة إني عم طير، حاسة حالي مثل الفراشة بتصدقي؟ ماني عرفانة شو بدي أحكي ولا عم بعرف شو ألبس، ما عم ركز بشي. هلأ أنا بقلك، أول شغلة لازم تعمليها بتفردي هالشعرات الحلوين هدول هيك. طيب بفردهم. حلوين، ومنجيب شوية بودرة خدود ومنحطها على الوش، منلون الخدود لحتى تطلعي مثل الألماسة عم تلمعي لمع. بعدين بنشوف شو بدنا نلبس، شي حلو بقى. ورجيني شو بدك تنقي؟ مو عرفانة نقي. بسيطة، شوفي هذا حلو، ايه هذا بيلبق لك كتير. ها؟ عجبك؟ حلو، حبيته. تمام يا قلبي، تعي لهون حبيبتي، يلا البسي. يلا يلا. لابق لك كتير. هاد من ذوقك. وشعرك كتير حلو هيك. يعني الحقيقة ما بعرف، كنت بدي ضبه، البكلة كانت بإيدي، مدري شو عملت، ما عاد تذكرت وين حطيتها. ليك البكلة، شوفي. اتركي لي إياه، أنا بضبه. تمام. طلع حلو عن جد؟ فريد؟ أنا ليك قبل شوي إجا جسور وحكى معي. جسور؟ خير؟ شو كنت بدك تقلي؟ ليش ما حكينا جوا؟ لا هيك منيح. فريد بيك، أنا كنت بدي استأذن من حضرتك، بدي أترك الشغل. ليش؟ شو القصة؟ شو صار معك هيك فجأة؟ يعني ضايقناك بشي؟ مالك مرتاح معنا؟ لا الحقيقة مو شغلة راح. مرة حكيت لك عن قصة حبيبتي، حكيت عن البنت. بتذكر. حسيت حالي إني غلطت بحق هي البنت، ولازم روح صلح الغلط اللي عملته. مشان هيك أنا مضطر أترك الشغل. طيب مثل ما بدك، الله يقدم لك اللي فيه الخير يا جسور. تسلم. الله ييسر لك. شكرا. يعني خلاص هلأ ترك الشغل؟ ايه ترك، تصافينا ومشي. شو بدي أقول؟ خلص الله ييسر له. ما قدرت أفهم مشكلته، بس مبين عليه مظلوم. ايه معك حق. ايه قلتي فريد ووقفتي، يعني أنا قاطعتك وما كملتي. شو كان بدك تقولي؟ نسيت نسيت، رح عن بالي، ما بتذكر. وأنا هالفترة صاير عم بنسى شو حكيت معك، ليش يا ترى؟ على كل حال هلأ لازم روح على الشغل. رح ترجع بكير ولا رح تتأخر؟ لازم ما أتأخر، عندي مفاجأة لحبيبتي. مفاجأة شو؟ مفاجأة. يلا بشوفك. تفضل. يمان بيك، بدلتك جاهزة. شكرا لك. عمي عدنان، أهلا وسهلا. كيف؟ بيلبق لي؟ جبته لمناسبة. اليوم رايح أطلب صبية، قررت أتزوج. مين هالبنت المحظوظة؟ هاندا شي؟ رايح تطلب هاندا من أبوها؟ هلا فهمت. فريد بيك بطل الشهامة وحكى لك القصة كاملة. فريد ما حكى لي شي، حتى انه فريد ما بيعرف انه انا عرفت. بس هلا انت بدك تحكي لي كل شي، فهمت؟ الي عليك تعب سنين طويلة، بحق اللي حاسبك على الشيء اللي عملته، مو هيك؟ عمي عدنان فيك تحاسبني، حاسبني، لا توقف، حاسبني، قول ناكر الجميل وبلا شرف وخاين، كيف حطيت عينك على خطيبة ابني يا عديم الشرف؟ يلا قول، قول لا تتردد. على فكرة اللي رح اطلبها مو هاندا، بتول. رح اتجوز بتول، وماني ندمان انه بست هاندا. كيف يعني؟ يعني انت بستها لهاندا قصدا مشان يتركها فريد؟ يعني انت بدك اياهم يتركوا بعض؟ ليش؟ ما فيني حب؟ يعني ما عندي قلب؟ أنا حبيت هاندا أكثر من حالي عمي عدنان، حبيتها أكثر من كل شيء بالدنيا. وبعد ما طلعتوا لفريد من القصة، شو صار بحبكم لبعض؟ يعني هاندا ما قدرت تداوي لك جروح قلبك؟ لك في بني آدم بالدنيا بيعمل هيك مع أخوه؟ آه؟ في حدا بيفرط بأخوه بهالطريقة مشان وحدة بنت؟ يمان، انتو يا ابني معقول تكره فريد لهالدرجة؟ بتكون فرحت كتير لما اختفى فريد، حتى يمكن بدك اياه يموت، هيك كان بدك؟ قل لي يمان، هيك كان بدك؟ عمي عدنان ليش ليكون بدي اياه يموت؟ شو مجرم انا؟ قل لي ليش لكان؟ قل لي ليش لتعمل هيك شغلة؟ انا عم اسألك هلا، يعني معقول ما في عندك شفقة لهالدرجة؟ انا بعرف يمان شهم قبضاي وبيفهم، ما بيفرط باخوه. طبعا هلا انا رح اطلع سافل لاني ما فرطت بحبي. ما الواحد بيقدر يدفن حاله تحت التراب وما بيقدر يدفن حبه. شفت انه هاندا ما اختارت الحب ودفنت حالها، وانا تخليت عنها، فتحت صفحة جديدة مع بتول. واذا بدك تنتقم انتقم، وبكره بجي بقدم استقالتي. مروان، قلت له طمني، حكيت قلت انتو اخوات من دمي ولحمي. شجاعتك ما كفت لحتى تحكي، ما؟ لك بهالمعركة اللي صايرة بين اولادك الاخوات، بمين بدك تضحي يا عدنان؟ بفريد ولا بيمان؟ فكر اذا قلت له رح يروح يعانق فريد ويقول له يا اخي، بركي حب ينتقم من اخواته لانه ابوه ما كان يحتويه مثله. انت مفكر اذا خبرته حيتصلح كل شيء ويخلص بلحظة؟ مو هيك رح يصير. وقتها رح نشوف الغيرة والكره اللي عند يمان. سألته قال مو أنا اللي عملتها، وأنا بصدقه. متأكد إنه هو مستحيل يأذيه لفريد. شو خلاك تتأكد لهالدرجة؟ لأنه يمان من دمي ومن روحي، أنا ضمنان ضميره. وأنا كمان كنت ضمنان ضمير أبوه لهي الدرجة، بس لأنه الزلمة حاول يقول ليمان مين أبوه، شفنا شو صار ولوين وصلتوه للمسكين. هداك كان حادث، أنا ما كنت ناوي إني أذي السايس أصلاً. إيه، وقعت فريد عن فيرتينا، يا ترى كان حادث كمان؟ مروان، أنت واقف جنبي ولا واقف ضدي؟ فهمني هلأ، يا بتكون جنبي يا بتوقف بوشي، بس لا ترجع تلومني بعدها. أنا عم بحكي كرمالك، بس ماشي. حدا تاني، في واحد تاني، أكيد فريد عنده عدو تاني، وأكيد مو يمان، واحد تاني. خير عدنان؟ ما في بالعادة تتصل بهالوقت، شو صار؟ في شي مو منيح؟ لا ما في شي، اتصلت لشغلة تانية. جهزي حالك المساء، بدنا نروح نطلب بنت. شو هالحكي عدنان؟ أولادنا الاثنين متجوزين، لمين بدنا نطلب؟ ليمان. سيبال، كيفك؟ شو الأخبار؟ احكي يا روحي، عم اسمع. شبك ليش مترددة؟ قولي. إيمان، جيبي الوردة اللي زرعناها. خلص اتركي، كزبان وأيتام بيلموها. شو صاير معي؟ ابني راح يقابل إبرو مرة ثانية، كأنه مو قدران يعيش بدون ما يشوفها. بيكون في شي واجب وعم يعمله، أكيد ما في عنده نية ثانية. أنا بعرف ابني منيح، ما راح يخونك. لا توتري الجو، أنت أصلاً عم تتوهمي. أمي، أنت غلطانة. سنان تجوزني بسببك أنت. بصراحة حبني واحترمني وصار أب منيح، بس ما عشقني أبداً. هلأ صار يروح عند هي اللي اسمها إبرو دائماً. أنا بقول لك شو السبب، لأن الحب القديم عم يدور على سنان القديم. أنا بعرف هالشي وأنتي رح تعرفي وقتها بتقولي لي ما أنا.